متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ صحتكم؟ واليوم احنا بالمحل حبيباتي، وهذا شلون سعره حبيب قلبي؟ 4000 دينار اللي يقرا الاصلي double صبغ. صلوات على محمد وال محمد. صليتي على نبيك رحمه الله على والديك. من يجون كل الهلا تعطيهم كل تنزلهم كل الهلا بيك ومتابعيني. الحجية تنزل عم يجي من طرف خالد الى خصم. اي بعد اما نروح لك 10 فدوات وهاي بالخدمة. هذا السادة كابوي والمارينه 6000 دينار القطعة مالته. اي ب6 يبيعونه بالسوق ب8 وب9. رحم الله والديك. هذا اللي لنا ابو الحبايه سويناه ب 4000 دينار عرض. حبيباتي متابعات السمعان وهنا يم ماهر ونزل وقول محلات الاخوين. اي الاخوين وقول من طرف الحجية، ولو ما طيحت انا كتبلي بالتليفون صح. وبعيني حبيبات قلبه 100 هلا بيك. كل الهلا بيك. هاي الالوان والموديلات اللي يقرا الاصلي سوينا لكم خصم بيه سعر القطعة 4000 دينار.